يمسجن زايد سلام طعنا هذا اللي زخوركم تملكتنا نزعل الزهرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لكم مكتتالكم عديمة فلما زيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا عالم لخاو بانك بسايو ملكتو دما تختاتنا خنم بس قدوس ورح رمضان بصوم صلوتن زيادة أمنتنا نصنعلون مسفت أرينا نراخبلون نمسكنلون ورحي كبك من قران عرسنا نصاغرنا نزبدلنايو عفيلنا صومنا صلوتنا أطناخيرنا بموعل مزمد حوس درا بجمعا فقر نفطرلو وان زلون زيبلونا حجزه مدغافن متحلين زرئلو ورح رمضان عالم لخاو بانك بسا انكو عن صوم رمضان بسلام ابصحكم نابله مغلص مكبارن حليتن بزخونو النجاش السيمون امنات اسلمنا بزو مسرت قدم كبل زبو زنبره كاولد نصا زخونه گلگالوت حزي عرسو خيلون استفلينا يبعلو مشكوتن بمدلاو گلگالوت ما مجمار يبسر امنتكم اخبركم قطب حساب النجاش متقام استفلالي گلگالوت مركب نا بانك بسا مصو رمضان كريم عالم لخاو بانك بسا حزا بيتهم نسبونسرنا عالم لخاو بانك بسا ازينا نمسكن بانك داشن محبرسب بقليلو كتكملو الزخل حدوش زمن طلبو تكنولوجي متكبر بانك كمزت اتاتو فليتوم قطباو عقم تግራይ مغلباتن زمناو تكنولوجيታት متتاون اب مرغغاص داغ محويت تግራይ وسان كم زخونه ون تغليصو يوحنا ولاي ابز زعبازي توسخ حيزالا بانك داشن نتي اب نقد استوافر محبرسبن اب تحتواي مناورو زلو كفال محبرسبن زكاتته گلگالوت لقح بمهاب ناسرحه كم زمصا دايركتور بانك داشن ديستريك مقله اتو هايلاي كحساي ابريهم بفلاي دما بمهيان زمحدر كفال محبرسب تتقاماي كم زغبر يገልጹ بفلاي ابتي تحوت مناورو زلو بمهيا زمحدر حبرتسب بركت زباله ገንዘብ ወሲዱ نزدل يوم على وعيلو أبنوح زوال جزء مخفال مالت ناي قطبا بهلو يعبلو مالتي ببورحو كافت دوموزنا تقرص أي تخفليس في السمزلو سلازو استعمالتي تي ربحو ويم تي إيكونومياوي عبيتو نايتي ولك أساب يعبلو سلازو تايو حد تجبرون كسكاسي قد محزي زي حبرات السبزي عقارين بيت تتكامي خويني نبرا حزي قلنا بتتكامي زازروي محبرسب تتقاماي زغبرن بقليلو كتقاملو زخل علمنا بصحاتو زلا حدش زمن زطلبو تكنولوجي متغبري كم زتاتاتون ايتو هايلاي يገልጹ داشن سوبر ابس تبعله استفلالي متغبرتات اب حد طرنيفو زحب ناي گلگالوت ديجيتال گلگالوتينا جميرنا زلنا استفلالي ابليكيشنات افت سوبر اب بمصعان علمنا بصحاتو بزلا لا بنت خامل علي بابا امازون متغبرتات اب لودفيتو حزغانا اتون زلو لودفيتو جن اتيوم عدقيتات نفصملو منقد يوز سوبر اب ابنا ኢትዮጵያ ባንክ ኢንዱስትሪ ናይ መጀመርያን ዘመን ዝጠልቦን ጎናጎኑን ማህበራዊ ርክብ ዘጠናኸር ዘመናዊ ቴክኖሎጂ ከም ዝኾነ ሰራሕተኛ ባንክ ዳሽን አይተ ሙልጌታ ገብረመድህን ይዛረቡ ዳሽን ስፖር አፕ ዝብል ሓድሽ ናይ ሞባይል ባንኪንግ መተግበርያ መፅሎ እዚ ኸዓ ኣብ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ባንኪንግ ኢንዱስትሪ ናይ መጀመርያ ዝኾነ ፕላትፎርምና ካፍቲ ዝተለመደ ናይ ፋይናንሻል አገልግሎት ዝህብሉ አፕሊኬሽን ፍሊ ዘብሎ ጎናን ጎኒ ወይ ከዓ ብተወሳኺ ከዓ ካልኦት ናይ ቻቲንግ ናይ በጀቲንግ እና ናይ ካልኦት ናይ ሶሻል መራኸብቲ እንትናቱ ዝሓወሰ አፕሊኬሽን እዩ ቁጠባዊ ዓቕሚ ምጉልባትን ዘመናዊ ቴክኖሎጂታት ምትእትታውን ምርግጋጽ ዳግም ሕወይት ትግራይ ወሳነ ከም ዝኾነውን ተገሊጹ ኣብ ከተማ መኾኒ ዝቐርቡ ዘለዉ መሰረታዊ ሸቐጣት ምስ ሕሉፍ ሰሙናት እንትነጻጸር ብውሱን መልክዑ ምንካይ ዋጋ ከም ዘርአየ ዓደግትን ሸየጥትን ገሊጾም ካብቶም ዝቐርቡ ዘለዉ መሰረታዊ ሸቐጣት ሽንጉርቲ ንሓደ ኪሎ ብማእኸላይ ዋጋ 30 ብር ኮሚደረ 40 ብር ክሽየጥ ከሎ በርበረ ንኪሎ 600 ብር ይሽየጥ ኣሎ ኣብ ኩሉ ዓይነት ሸቐጣት ዝሐሸ ኣቕርቦት ከም ዘሎን ምስ ሕሉፍ ሰሙናት እንትነጻጸር እውን ምንካይ ዋጋ ኣርእዩ ምህላው ሸየጥትን ዓደግትን ሓቢሮም ከም ጸብጻብ መሳርሕትና ኣስናቀ መሐመድ
ክቡራት ተመልከትና ንዝዕለ ዝሓረናዮም ዜናታት ቢዝነስ እዚኦም ነይሮም ንምክትታልኩም ኣዝና ነመስግን ሕዚ ናብ መሳርሕቲ ዛይድ ክመልሰኩም ሰላም